السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه لا سيونس اللي غادي نحاولوا نديروا فيها اون كوريكسيون ديال ليكزامان 2015 بالنسبه لي نومبر كومبلكس. الوغ لا فيليير اللي غادي نشوفوها بيان سور هما لا فيليير ديال التكنولوجيا سيونس فيزيك اكس في تي اكسيتيرا. الوغ هذا سيت ان اكزامان 2015 اللي كان ديجا تسرب داكوغ دونك نورمال، حيت نورمال كاين جوج، كاين واحد تسرب ديجا واحد هو اللي يعاودوه. بيان سور حنا غنخدموا داك اللي مسرب، تيقولوا عليه زيتوديون شويه قاصح اكسيتيرا. دونك فوالا حنا اون فا اسيي اننا نخدموه ونفهموه مزيان. سي باغ دوموند ديال كلكو زيتوديون اللي هضروا معايا بار ميساج، عفاك اوصل خدمنا 2015 اكسيتيرا. دونك ما فيها باس نخدموا 2015. الوغ فوالا لينونسي ديال 2015 عطاوهم ا ايكال كومبيان، ايكال 2 بلس راسين دو 2 بلس اي راسين دو 2. دونك غادي نحاولوا نشوفوا لا فورم تريغونوميتريك ديالو. بيان سور غادي نتبعوا لي زيتاب اللي كاينين، وغادي نحاولوا نشوفوا من بعد انا وياكم لا نوسيون ديال لا روتاسيون كنت شرحتها في واحد لا سيونس ودرت دي زيكزومبل على لا روتاسيون ولا موتيسي اي لا ترانسلاسيون اكسيتيرا. ومن بعد غادي نشوفوا لونسومبل دي بوين، يعني كومون ديتيرميني لونسومبل دي بوين. حتى هي شرحتها، عطيت ديفيرون كا ديال لي زونسومبل دي بوين. دونك جات اوكازيون اننا نديروا فيها اون ريفيزيون. Alors la première question, bien sûr, donc on va le marqueur d'Iana. Alors la première question, c'est quoi? La première question, on va montrer que le module de A égale à 2, la racine de 2 plus la racine de 2. Et donc le module de A, H ما هو إلا la racine de H, de la partie réelle au carré, اللي هي شحال؟ اللي هي 2 plus la racine de 2 au carré, plus la racine de 2, voilà, au carré. D'accord? Donc هنا بإمكانكم on peut factoriser, mais on peut développer كاع باش ما ندخلوش في الحيتيات ديال لي كالكول. Donc 2 au carré ça fait 4 plus 2 fois 2 fois racine de 2 يعني 4 racine de 2. Racine de 2 au carré اللي هي 2 plus 2. Donc finalement on va trouver quoi? C'est la racine de quoi? 4 ou 2 ça fait 8 plus 4 la racine de 2. Il suffit de factoriser par h par 4. Voilà, donc c'est la racine de quoi? De 4 facteur de 2 plus la racine de 2. وهنا la racine de 4 نقدروا نخرجوا على برا. هي la racine de 4 fois la racine de 2 plus racine de 2. ou bien évidemment هذه هي شكون؟ هي جوج. هنا تنكونوا بينا la première question. donc c'est un module اللي هو simple. il suffit انك développer ودير une factorisation rapide. Deuxièmement, alors après قال لك vérifier que voilà, A s'écrit sous cette forme. Donc, quand on s'en voit facilement, on a déjà A, هي 2 plus la racine de 2 plus le i racine de 2. لا لاحظتوا مزيان هنا شنو داروا؟ بحال كاين هنا جوج وهنا كاينه جوج. حنا غنحاولوا حنا نديروا لا ميم شوز، غنحاولوا نصاوبوا جوج انا وياكم في الجهه اللي ما فيهاش اي كاع، هاي ما فيهاش اي. دونك انا وياكم نحاولوا نفاكتوريزيو باغ 2. دونك الا فاكتوريزينا باغ 2 غنلقاو هي شحال؟ هي 1 بلس لا راسين دو 2 على من؟ على 2 تو سامبلومون. بلس هنا عاوتاني لاحظتوا حدا اي شنو كاينه حدا اي؟ كاينه جوج. اذا نقدروا نديروا جوج ماشي مشكل، ها هي جوج ها هي حدا اي، ولكن ديك راسين دو 2 نقسمها على اش هي؟ نقسمها على جوج. صافي. دونك بحال شنو كندير؟ كنحاول نقولها شنو عندي وها فين باغي نوصل. اذا هذه راه هي هذه. كاين طريقه اخرى كاع زوينه بدا ما يدخل في ديك التفاصيل ديال عمال اكسيتيرا، يقدر يبدا من هذه ويخرج في هذه. صافي. يبدا من هذا البلوك هذا ويبقى يديفلوبي، يعوض كوس بي سور 4 هي شحال؟ هي لا راسين دو 2 سور 2 سينوس بي سور 4 هي لا راسين دو 2 سور 2 ويسامبليفي ويلقى الأ ديالو. يعني سي اون مانيير اللي هي بلو فاسيل. صافي. دونك عندكم لو شوا بيان سور. انا حاولت نمشي منين؟ حاولت نمشي من ا وندوز لعند ليكسبرسيون اللي عاطينا. مي في الناسيونال ما نتفلسفوش، الله يرضي عليكم. في الناسيونال نكون بسيط للغايه. راسين دو 2 سور 2 راه هي الكوسينوس ديال بي سور 4 بلس 2i وهذه هي شكون؟ هي السينوس ديال بي سور 4. هذا هو لو ا ديالنا. اي فوالا سي بون. سينون كيما قلت لكم اون بو كومونسي باغ هذه. اش تقول له اون ا اش بدا بهذه واش بقى تديفلوبي فيها؟ يعني غادي تعوض شكون؟ غتعوض كوس بي سور 4 براسين دو 2 سور 2، تعوض هنايا سينوس بي سور 4 براسين دو 2 سور 2 وتسامبليفي 2 مع 2 2 مع 2 غطيح في ليكسبرسيون انيسيال. Alors revenons d'abord à la question 3. Alors 3 قال لك par linéarisation de cosinus au carré. On va faire la linéarisation. شنو linéarisation؟ من تسمعوا لو مو ديال linéarisation بالعربيه الاخطاط، يعني كنحاولوا نحيدوا لا بويسونس. يعني مثلا تكون عندنا كوس او كاري ولا كوس ا لا بويسونس 3 ولا سينوس ا لا بويسونس 3، كنحاولوا نديروا سكون ابل لا linéarisation ولا الاخطاط. الوغ شنو هي لا linéarisation؟ نقدروا نديروها اونسومبل. دونك كوسينوس او كاري، فوالا كوسينوس او كاري ديال تيتا. ديما تسمع linéarisation كنخدموا باش اولار. ديما غير تسمع لينياريزاسيون باش كنخدموا لينياريزاسيون تنخدموا فوالا تنخدموا بأولار.
لي فورمول ديال اولار. شنو هي كوسينوس تيتا في الفورمول ديال اولار؟ ديجا كنت هضرت عليها، هي اكسبونسيال ايتا بلس اكسبونسيال موان ايتا على اش؟ على جوج. هادو سكون ابل لي فورمول ديال اولار. انا عندكم ان بوتي رابيل، كاين جوج في لي فورمول دولار، لي فورمول فوالا دولار و جو بونس نقدروا نكونوا نسيناها في شي فيديو، مي ماشي مشكل، كندير ان بوتي رابيل. لي فورمول دولار كاينه الكوسينوس ديال اش؟ ديال تيتا ايكال اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا على اش؟ على جوج. وكاينه سينوس ديال تيتا ايكال اكسبونونسيال اي تيتا موان بحالها ولكن فيها موان اي تيتا على اش؟ على جوج اي. سي با 2 مي 2 اي. دونك الله يرضي عليكم نعقلوا عليهم مزيان لان غادي نحتاجوهم. فوالا دونك اون فوا يقول لك حسب لي كوس كاري ولا سين كاري ولا دير لينياريزاسيون، حاول تعوض كوسينوس ولا سينوس بلا فورمول ديال اولار. دونك الا جينا دابا نقادوها اونصومبل، شحال هي عندنا تما؟ ايكال نشرو هادي شحال هي؟ هي اكسبونونسيال جوج ايتا زائد جوج اكسبونونسيال ايتا فوا اكسبونونسيال موان ايتا بلس اكسبونونسيال موان 2 ايتا. دونك ايدونتيتي روماركابل، ا او كاري زائد جوج ا فوا بي زائد بي او كاري سور كوا 2 او كاري صافي كومبيان؟ صافي 4. الوغ دابا شنو كنحاولوا نديرو؟ غنحاولوا نرغروبو دوك اللي نفس لي زونغل تقريبا هما هادو. دونك غادي نجيبوهم مع بعضياتهم. دونك جوج ايتا بلس اكسبونونسيال موان جوج ايتا، داكوغ، بلس 2 لان اي تيتا موان ايتا. دونك انا نكتبها لكم هنا باش نمشي معكم غير بشويه، ايتا موان ايتا لان اكسبونونسيال ديال ا فوا اكسبونونسيال دو بي هي اكسبونونسيال دو ا موان سور. هنا غنعطيكم واحد لاستوس زوين، ديما ديك الربعه ولا خرجت لك 8 ولا اي فالور خرجت لك حاول تخرج منها جوج صافي، وغتشوف شنو غتبقى لك. الا كانت عندك 6 غترجعها هي جوج في 3، كانت عندك 4 غترجعها هي جوج في جوج، كانت عندك 8 غترجعها هي شحال؟ غترجعها هي جوج في 4. المهم ديما خلق لي هاد الجوج. علاش يا استاذ قلتي لنا خلق لنا هاد الجوج؟ لان لي فورمول دولار شنو فيهم؟ فيهم جوج هنا وجوج هنا. سا كلير؟ دونك هنا دابا هذيك الدو غنخرج على برا، هاي هاد الدو غنخرج على برا، هي ان دومي، هاي خرج على برا. دونك هذه هي خرجت، هاي هاد بحال نقولوا هذيك اللي هنايا عملنا بها. اش بقى لك؟ اكسبونونسيال جوج ايتا زائد اكسبونونسيال موان جوج ايتا على من؟ على جوج زائد جوج، حيت هذه راه هي زيرو. شتو؟ هذه راه هي زيرو، اكسبونونسيال زيرو هي واحد. اش بقى لك؟ جوج على جوج هي شحال؟ هي واحد. سا كلير؟ دونك هنا باش نعاود غابيدمون، ان دومي هي ان دومي عملنا بها بقات جوج، بالكسر فرقناه هذه على جوج زائد جوج على جوج اللي هي واحد. اذا دابا شكون هي هذه؟ الا رجعنا بفورمول دولار شكون هي هذيك؟ دونك عندنا الكوسينوس او كاري ديال تيتا ايكال ان دومي. هنا الا رجعتوا للفورمول دولار درتوا المطابقه لانالوجي، عندكم كوس تيتا فيها اكسبونسي اي تيتا زائد اكسبونسي موان اي تيتا. مي ملي كتكون عندكم هنايا جوج تيتا فهنا غادي تكون شحال؟ عندكم جوج تيتا. دونك شحال غتكون؟ هي كوسينوس ديال 2 تيتا بلس 1. اذا فينالمون شحال هي كوس جوج تيتا بلس 1؟ دونك 1 بلس كوسينوس ديال جوج تيتا ايكال كومبيان؟ سي 2 فوا اياش؟ سي 2 فوا كوس كاري ديال تيتا. سي كلير؟ دونك فوالا هذه هي سكون ابل لا لينياريزاسيون. قدرنا نبينوا هاد لا فورمول هادي. Alors, بالنسبة la question B, غادي يقول لك montrer que A s'écrit sous la forme, ou bien sûr هنا داروا un petit rappel. الله يرضي عليكم هنا عطاو un petit rappel، داروا un petit rappel. قال لك اسيدي في الغابيل بلي ان السينوس ديال جوج تيتا ايكال 2 كوسينوس تيتا، باش ما نتعداش عليكم ولا تقولوا الناسيونال راه صعيب. عطاوكم هاد لا فورمول، قال لك montrer que A s'écrit sous cette forme. انت غادي تخدم غير بالعقل. انت ديجا غتقول لي شنو هي A عندنا ديجا انا وياكم اون حنا ديجا صاوبناها. شكون هي عندنا؟ ها هي صاوبناها، هاي قد شحال هي؟ جوج فاكتور دو 1 بلس الكوسينوس ديال اش؟ ديال بي على 4 بلس جوج اي سينوس دو كوا؟ دو بي على 4. اذا دابا غنحاولوا نخدموا انا وياكم شنو بينا. دونك سي كوا لو ا؟ شكون هي 1 بلس كوس تيتا بلس كوس جوج تيتا؟ شكون هي؟ يعني هاد لا فورم هي اللي بينا قبيله كتشبه لهذه اللي كاينه في ا. يعني الا درتي انالوجي عندك نتايا، انالوجي ما بين هذه وهذه، غتجيك جوج تيتا اللي هنا راه اكزاكتومون هي شكون؟ هي بي سور 4. يعني عندنا شكون هنايا؟ هي نديروها الفوق، جوج تيتا ايكالا كومبيان؟ ايكالا بي سور 4. اذا تيتا ايكالا كومبيان؟ دونك تيتا ايكالا كومبيان؟ هي بي سور اياش؟ بي سور 8. صافي انا غنشرحها لكم هنا. اون نديرها غير بالعقل انا وياكم. اون
1 plus cos ديال بي على 4 égale à combien هي جوج cosinus au carré ديال بي sur 8. علاش بي sur 8 حيت هذيك va jouer le rôle de quoi va jouer le rôle ديال من ديال θ. دونك ملي تحطنا بي سور 8 هنا غتولي هي شحال جوج في بي سور 8 اللي هي بي سور 4 ولا غتبان لك ما بين هذه وهذه غتقول اذا جوج تيتا هي بي سور 4 دونك سي كومبيان تيتا هي بي سور 4 على جوج اللي هي بي سور 8 اي عندنا جوج سينوس ديالاش دو بي سور 4 غادي نخدموا دوك اللي عطاونا هاي جوج في سينوس بي سور 4 دونك حنا كاين بليزيور فاصون نقدروا نفكروا فيهم ولا غير هاد سينوس هاي نعوضوا سينوس ديال تيتا. شحال هي سينوس ديال دو تيتا سينوس ديال بي سور 4 اللي كانت هذه هي بي سور 4 دونك تيتا شحال غتكون هي بي سور 8 و بي سور 8 دونك غتولي هي شحال هي جوج فوا جوج في سينوس ديالاش دو بي سور 8 اي كوسينوس دو بي سور 8 داكوغ دونك خدنا بالغابيل يعني سينوس ديال جوج تيتا هي جوج سينوس تيتا كوس تيتا دونك سي كوا لو ا الا عوضنا دابا هنايا شحال غنلقاو جوج و 1 بلس كوس بي سور 4 هي شحال هي جوج كوسينوس او كاري ديال من ديال بي سور 8 زائد جوج اي مضروبه في سينوس بي سور 4 هي شحال سينوس بي سور 4 عندنا هي جوج سينوس ديالاش ديال بي سور 8 فوا الكوسينوس دو بي سور 8 وديما الله يرضي عليكم عينكم مع داكشي اللي باغيين توصلوا ليه فين باغيين نوصلوا حنايا باغيين نوصلوا لهاد ليكسبرسيون هادي ياك دونك يسوفي اننا غير نشرو صافي دونك شحال غتبقى لنا دونك غتبقى لنا هي 4 كوس كاري ديال من دو بي سور 8 بلس 2 فوا 2 صافي 4 فوالا اي سينوس ديالاش دو بي سور 8 فوا كوسينوس دو كوا دو بي سور 8 داكوغ دونك دابا هنا جوسكا ماتنون احنا وصلنا لياش وصلنا لبي صافي دونك انا غنخليكم واحد لابس دو طون باش تقدروا يعني اللي بغى يدير اون كابتور ديكرون باش يخلي عنده لا كوريكسيون فوالا دونك هنا شفنا لا نوسيون ديال لينياريزاسيون حاولنا نشوفوا كيفاش كنكسبلواتيو لا لينياريزاسيون وديك الفورمول اللي بينا لينياريزاسيون بور تروفي ليكسبرسيون دو ا بيان سور راه كاين تمارين ساهلين راك خدمناهم قبل دي كوريجي ديال الناسيونال دابا حنا غنحاولوا نافونسي ونشوفوا شويه تمارينات قاصحين باش تطلعوا النيفو تشوفوا الجديد فوالا الوغ نرجعوا دابا لا كيسيون سي لا كيسيون سي بيان سور قال لك سيدي ديدوير كو هادي سي ليكريتور ولا لا فورم تريغونوميتريك دو ا انت ديجا عندك اشنو هي اون ديجا فوالا شنو هي لا فورم تريغونوميتريك دو ا خاصنا نلقاو ا هو لو موديل دو ا فوا الكوس ديال من ديال شي لعيبه زائد اي فوا سينوس ديال نفس اللعيبه فوالا سي لا فورم تريغونوميتريك هي هادي يعني خص هاد لا كونتيتي هادي تكون كي دايره تكون بوزيتيف دايوغ حنا ديجا عندنا ا صوبناها اون A égale à combien égale à 4 cos carré ديال pi sur 8 plus 4i cosinus de quoi de pi sur 8 fois sinus ديالاش de pi sur 8 si vous factorisez par 4 cos pi sur 8 شحال غتلقاو 4 cos pi sur 8 لا عملنا بها غنلقاو هي شحال هي cos ديال pi sur 8 ها هي حيت لو بوين كومان كاينه 4 وكاينه cos pi sur 8 donc on va factoriser par cos pi sur 8 on va trouver cos pi sur 8 plus i fois sinus de quoi de pi sur 8 وهذا هو لو ا اللي تنقلبوا عليه ولا لا فورم تريغونوميتريك هاد لا كونتيتي كي دايره هاد لا كونتيتي الي بوزيتيف غتقول له اون 4 كوسينوس بي سور 8 اي بوزيتيف علاش حيت لو بي سور 8 فين كاين لو بي سور 8 بيان سور كاين ما بين 0 وشكون و بي دومي سي كلير لان الا مشيتو الدائره ديالكم اشنو غتلقاو كلشي كيعرف بلي الكوسينوس تيكون بوزيتيف في هاد لا زون ونيجاتيف في هاد لا زون يعني من 0 حتى البي دومي تيكون بوزيتيف من بي دومي حتى البي تيكون نيجاتيف يعني بي سور 8 جات في هاد البلاصه هادي الوغ بي سور 8 جات في هاد البلاصه سا فو دير لو كوسينوس ديالها كي داير سي كلكو شوز كي اي بوزيتيف فوالا دونك هذا بالنسبه للسي قال لك اي لا فورم trigonométrique de A puis montrer que A à la puissance 4 s'écrit sous cette forme de plus donc باش تلقى une rédaction اللي هي مزيانه de plus voilà de plus alors de plus عندنا شنو عندنا le A
في حد ذاته شكون هو؟ الا لقينا لا فورم تريغونوميتريك نقدروا نلقاو لا فورم اكسبونونسيال. حيت ديما نعطيكم قاعده، شي غير تشوفوا لي بويسونس ا لا بويسونس 4 ا لا بويسونس 5 ا لا بويسونس 6، لا ميور دي شوز هي انني نترانسفورمي لو نومبر كومبلكس لو فورم لا فورم اكسبونونسيال باش نقدر نتحكم في البويسونس فاسيلمون. اذا غادي نقولوا ا لا بويسونس 4 ايكال كومبيان. دونك قبل من ا لا بويسونس 4 نحسبوا بعدا ا هي الاولى. دونك سي 4 كوسينوس ديال اش؟ ديال بي سور 8. فوالا شكون هي هاد لا كونتيتي هادي؟ هاد لا كونتيتي هي الاكسبونونسيال ديال اش؟ ديال بي سور 8 اي. هنا الا لاحظتوا قلنا بلي ان ا سيكري سو لا فورم ديال الموديل دو ا فوا كوس اي سينوس. غادي يبان لك بلي الموديل دو ا هو هذا، ها هو شكون هو هذا؟ ريبريزونت كوا؟ سي لو موديل دو ا، داكوغ. وهذا شنو كيمثل ليا؟ بيان سور كيمثل ليا سي لارغومون ديال اش؟ ديال ا. اذا دابا الا مشينا عوضنا اونسومبل لو ا ديالنا، شكون هو لو موديل دو ا؟ ديجا كالكولي في هذا السؤال، ها هو دابخي لا كيسيون 1 هي شحال؟ هي 2 لا راسين دو كوا؟ دو 2 بلس لا راسين دو 2 اكسبونونسيال بي سور 8 اي. هنا خدمنا باش دابخي ضروري تريفيرونسيو في ليكزامان دابخي لا كيسيون 1. Le référencement est obligatoire pour l'examen national. Le référencement est obligatoire. C'est bon? Voilà. Donc, le référencement est obligatoire. C'est bon? Voilà. Donc, là, d'abord, nous dirons d'abord la puissance 4. يعني A la puissance 4, donc, وجدنا la forme ديالنا. Ainsi, voilà. Le a à la puissance 4 égale à combien? C'est 2 la racine de 2 plus la racine de 2 à la puissance 4 fois exponentielle pi sur 8i à la puissance 4. Donc, c'est 2 la racine de 2 plus la racine de 2 à la puissance 4. On a 4 fait GA, donc on va trouver p sur 2i. Il y en a 4 mal 8, bien évidemment, ça va être simplifié. C'est clair? Voilà. Donc, غادي تسامبليفيا لان 4 مع 8 مشات. شحال هي اكسبونونسيال ديال بي سور 2؟ سي اكزاكتومون اي. وهنا كنت قلت لكم عقلوا على لي فالور رابيد اللي هما بي سور 2 اي اللي هي اي، واكسبونونسيال ديال موان بي سور 2 اي اللي هي شحال؟ اللي هي موان اي. داكوغ. دونك اش غنقولوا هنايا؟ دو لو ا لا بيسونس 4 سيكري سو لا فورم ديال 2 لا راسين de 2 plus la racine de 2 à la puissance 4 فاش نضربها في i. وهذا هو شكون؟ هذا هو la forme ولا هذه هي la forme demandée في la question. C'est clair? Donc voilà, donc هذا بالنسبة للإكزامان ديال 2015. Bien sûr بالنسبة la partie 2. Alors la partie 2 شنو عطينا في la partie 2؟ عطينا on considère a d'affixe a et oméga d'affixe oméga. قال لك r la rotation de centre oméga et d'angle pi demi. Montrer que B, l'affixe de B, image de A par R et de Z. Ça veut dire بحال بغينا نعرفوا بلي ان هاد B راه هي ليماج ديال من؟ سي ليماج ديال A. ها هي وكنا هضرنا عليها ديجا. دونك ملي كتكون B هي ليماج ديال A par la rotation R، فهذا كيعني بلي ZB اللي هي بوتي بي موان اوميغا، حيت لو سونتر ديال لا روتاسيون هو اوميغا وراني شرحت ديجا هادشي. دونك جوست جابت لوكازيون اننا نعاودوها. Donc, égal à combien? Égal à exponentielle. L'angle est pi demi. Donc, c'est pi demi i fois petit a moins oméga. Alors, c'est la définition de la rotation. Yani B égale à combien? Exponentielle pi demi, i, facteur de a moins oméga plus oméga. إذا دابا نقدروا نديروا الكالكول ensemble لأنهما déjà عطينا B قال لك هي 2i. Alors, déjà, عندنا le a. Ensemble, donc on a A l'expression l'oula, donc c'est I facteur, le A, l'expression l'oula, c'est 2 plus la racine de 2 plus I la racine de 2 moins oméga. Oméga bien sûr, il y a la racine de 2, voilà, racine de 2 plus la racine de 2, oméga il y a la racine de 2. هنا غادي تولي عندنا ب ايغال، هنا غادي يوقع راسين دو 2 مع راسين دو 2 فا ايتر سامبليفي. غنشر اي فوا 2 يعني غنديفلوبي سي 2 زي، اي اي فوا اي سي اي او كاري اللي هي موان 1 دونك مع لا راسين دو 2 سي موان راسين دو 2 بلس لا راسين دو 2 et finalement vont être simplifiés. On va trouver b égale à combien? 2i. وهذا هو le résultat demandé بالنسبة l'image par la rotation.
C'est clair. Donc حنا déjà كنا درنا la rotation, c'est juste يعني une répétition. Donc شرحت جوج ديال لي كاين عقلتو سواء كتعطيكم ان بوين وتيقول لك بغيت ليماج ديالها ولا كيعطيك ديجا ليماج تيقول لك شنو كانت البوين ديالها. دونك رجعوا لا فيديو اللي كنت شرحت في لي شنو في لي ترانسفورماسيون اوزويال جيومتريك اللي فيها لا ترانسلاسيون لا موتيسي لا روتاسيون. Alors بقات لنا لا ديرنيير كيستيون. دونك لا ديرنيير كيستيون هنا لا ديرنيير كيستيون. Donc شنو هي لا ديرنيير كيستيون ici؟ قال لك déterminer l'ensemble des points m tel que donc tel que z moins 2i égale à 2. Donc هادو اسئله مباشره دونك غنقول هنايا باغ اكزومبل سوا غنسميو لكم غاما ديما قديروا هاد الريداكسيون كتجي زوينه سوا غاما لونسومبل باش نسميوه لونسومبل دي بوين. نتوما ديما سميو ديما ديروا ريفورمولاسيون ديال لا كيستيون. اين فوا تسمعوا لونسومبل دي بوين قولوا سوا غاما ولا ا ولا اللي بغيتو سوا غاما لونسومبل دي بوين des points m tels que la daf x z tel que z moins 2i égale à 2. Alors on a ensemble قاع تبان لكم هنا z moins 2i égale à 2 فهذا ايكيفالون ليا شكون هي z؟ شكون هي z؟ ما هي الا m ياك ديال m لا فيكس ديال m. شكون هي 2i؟ هي ديال b. داكوغ اذا نو دو عندي كيمثل لي الغايون. دونك شنو غنلقاو هنايا؟ غنلقاو لا ديستونس شكون هي؟ لا ديستونس بي ام ايكال ا كومبيان؟ ايكال ا 2. داكوغ اذا شنو هو ملي كنلقاو بي ام ايكال ا 2 سا فو دير شنو هي هاد لونسومبل دي بوين؟ هو لو سيركل اللي عنده لو سونتر بي و لو غايون ديالو هو شكون؟ هو جوج باش يكونوا توجور لي بي ام كي دايرين كيخصهم يكونوا لي بي ام ديما يكونوا متساويين حيت هما يعني لونسومبل دي بوين ام هما لي بي ام ايكال 2. دونك هنا راه كاين ديال لي سيركل وكاين ديال الميدياتريس. انا غندير ان بوتي رابيل ديال الميدياتريس. الوغ هنا اش غادي نقولوا اين فوا لقاو بحال هكا يعني بي ام يعني عندنا ان بوين فيكس و بوين فاريابل ايكال اون كونستانت. دونك هذا سي ان سيركل انسي فوالا غاما est un cercle voilà de centre شكون هو de centre P et de rayon. Je connais le rayon d'Yanna, R égale à combien? Égale à 2. C'est ça l'ensemble des points. Là, maintenant qu'on a l'ensemble des points, on va faire un petit rappel. Un petit rappel. On va l'ensemble des points déjà. Nous avons AM. Subhanallah, في شي تمرين يعني على شكل AM égale à BM. C'est-à-dire شنو كتلقاو؟ كتلقاو Z ناقص بوتي A كتساوي Z ناقص بوتي B. منين تلقاو Z الفاريابل في جوج جهات. كنلقاو الفاريابل هنا وهنا يعني في جوج جهات و ا و بي كي دايرين ا و بي دي كونستانت سا مارش. الوغ اوتوماتيكمون لانتربريتاسيون غادي نقولوا هنايا لونسومبل فوالا لونسومبل دي بوين ام اش غادي يكون دي بوين ام اي لا ميدياتريس دو كوا دو سيغمون شكون هو du segment AB. علاش بالضبط la médiatrice du segment AB؟ حيت حنا on veut toujours le AM égale à combien؟ le AM égale à BM. donc هذه هي l'idée de base. اذا حنا باش تكون عندنا ديما le AM égale à BM ضروري خاص يكون M كينتمي لياش الميدياتريس ها هو. دونك الميدياتريس كونط اون دي ميدياتريس بالعربيه وسيط القطعه. دونك كتكون هذه المسافه هي هذه المسافه يعني اوترومون دي هذه كنلقاوها كتساوي شكون؟ كتساوي هذه. داكوغ دونك خاص يكون ام كينتمي لياش؟ كينتمي لا ميدياتريس ديال سيغمون ا بي. يعني جوج الحالات اللي كيتداولوا بزاف في لونسومبل دي بوين عندكم نتوما في البروغرام ديال الباك يا اما كيعطيك سو فورم دان سيركل يا اما كيعطيك سو فورم ديالاش دون ميدياتريس. سي كلير. دونك نعطيكم لي دو فورم. حنا بيان سور في الناسيونال طالبين مننا غير السيركل. دونك هاد لابارتي راه ساهله. هنا اللي كاين شي شويه ديال الكالكول. دونك وحنا زدنا ان بوتي رابيل ديالاش ديال سيغمون كوم سا ولا ديال الميدياتريس كوم سا تكون عندكم اون ايدي على لي ديفيرون تيب ديال لونسومبل دي بوين. بيان سور كاين دوطخ مي هادو هما اللي بازيك كيتحطوا بزاف. فوالا دونك هذا هو لا كوريكسيون ديال ليكزامان 2015. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان. بارطاجيو مع اصحابكم الله يرضي عليكم. بيان سور اي حاجه وحلتوا فيها ولا هذه خليوها في كومونتير في لا فان ديال لا فيديو كوم سا نقدروا نتريطيوها من بعد. يلا بارطاجيو لانفورماسيون مع اصحابكم والله يوفق بون كوراج.